السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى كل الإخوة والأخوات الذين لديهم تساؤل عن الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية في عهد الرئيس الجديد دونالد ترامب. إذا هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذا هناك تساؤل مهم يطرح من طرف الإخوة والأخوات عن الدول 19 التي حظر الرئيس دونالد ترامب هجرة مواطنوها إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وأكيد سوف أذكر لكم بعد قليل، وهي مجدولة لدى مصالح الهجرة، ونؤكد على مصلحة الهجرة والمواطنة USS بالولايات المتحدة. نؤكد هذا كله صادر من طرف الرئيس ترامب لإعادة النظر في كل من هو مهاجر حاصل على الجرين كارد أو حاصل على الجنسية الأمريكية وينتسب لهذه الدول، وكذلك إعادة النظر لكل من هم مقدمون على أيها تأشيرة للدخول إلى الولايات المتحدة، أو إعادة النظر لمن هم مقدم لهم على الهجرة من طرف عائلتهم بالولايات المتحدة، أي ينظر إلى الملفات المقدمة لدى مصالح الهجرة على كل الأصعدة والجوانب. وهذا يشمل كذلك طالبو اللجوء بالولايات المتحدة. وأكيد يعتبر هذا منهج من طرف الرئيس والجهات المعنية، ونؤكد على وزارة الخارجية الأمريكية وشؤون الهجرة، ونؤكد هذا منسق ما بين وزارة الأمن الداخلي الأمريكي، كذلك هي معنية بهذا الشأن لأجل إعادة النظر في ملفات الهجرة وفي كل من هو مواطن ينتسب للدول التي هي مجدولة لحظرها من الهجرة إلى الولايات المتحدة. ونؤكد على تشديد محكم على الذين هم حاصلون على الإقامة الدائمة جرين كارد، والتي تعنى أكيد كما وضحنا بالهجرة القانونية. وكذلك هناك من لديهم مواعيد ومقابلات مختلفة الفئات، ضروري سيعاد النظر في ملفات المعنيين بالأمر الذين هم مقدمون على فئات تأشيرات دخول إلى أمريكا. وهذا كله لأجل إبعاد أيها تهديدات محتملة تمس الأمن الداخلي الأمريكي على العموم بالولايات المتحدة الأمريكية. وأكيد هذا الإجراء المتعلق بحظر الدول 19 سببه هو حادثة إطلاق النار التي طرأت منذ أيام قليلة، وهذا على أفراد من الحرس الوطني بواشنطن، وهذا تسبب في مقتل جندي وإصابة آخر حالته خطيرة. نؤكد بالنسبة للفاعل المشتبه فيه لإطلاق النار هو ينتسب إلى دولة مجدولة من ضمن الدول التي تم الحظر على مواطنوها للهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وبالنسبة للفاعل المشتبه به لإطلاق النار هو ينتسب إلى دولة مجدولة من ضمن الدول التي تم الحظر على مواطنوها للهجرة إلى أمريكا. وبالنسبة للشخص المشتبه به هو مواطن من أفغانستان، كان يعمل سابقا مع الجيش الأمريكي ودخل إلى الولايات المتحدة الأمريكية بصفة توطين للحصول على الإقامة الدائمة، هذا في عهد الرئيس السابق للولايات المتحدة الأمريكية جو بايدن. وقد تم قبوله كلاجئ حاليا في عهد الرئيس أو في عهد ولاية الرئيس الجديد للولايات المتحدة دونالد ترامب. إذن هذا الإجراء الذي اتخذه الرئيس ترامب ليس لمحل الصدفة، بل هذا عائد لتداعيات أمنية مست الأمن الداخلي
الأمريكي من طرف شخص ينتسب لدولة مجدولة من ضمن الدول التي تم حظرها. وأكيد مصلحة الهجرة ووزارة الأمن القومي لها التنسيق المحكم لإعادة النظر في كل ما هو متعلق بالهجرة والدخول إلى الأراضي الأمريكية. ونؤكد بأن الرئيس ترامب له كامل الصلاحية لتنفيذ قراراته المحكمة على أرض الواقع، تفاديا للمساس بالأمن القومي الداخلي الأمريكي، وهذا لأجل سلامة وأمن الولايات المتحدة الأمريكية عامة. أما عن الدول التي سأسردها عليكم بالترتيب لكي تذهبوا عنكم القلق والحيرة جانبا، أنني استقبلت بعض الأسئلة من طرف إخوة عرب أكيد هم متخوفون من هذا الإجراء الذي قد بدأ تنفيذه من طرف الجهات المختصة أو الجهات المعنية. ونؤكد على كل ما هو متعلق بشؤون الهجرة إلى الولايات المتحدة والإقامة بالولايات المتحدة. إذا بالنسبة للدول العربية التي مواطنوها هم قلقون ومتخوفون، لا داعي للقلق. أكيد هناك بعض الدول العربية هي تدخل في صلب الدول المجدولة 19، وسوف أذكرها لكم إن شاء الله. إذن بالنسبة للإخوة الذين هم عرب وهم حائرون من مساس إقامتهم وإجراءاتهم المستقبلية والمتعلقة بالإجراء الأخير العائد لسياسة ترامب عن الهجرة والدول التي بدأ حظرها وإعادة النظر كل ما يتعلق بمهاجريها ومواطنوها الذين هم داخل الولايات المتحدة الأمريكية، وكذلك الذين هم بصدد لديهم ملفات هجرة مقدمة أو مقابلات مستقبلا للدخول إلى أمريكا. نؤكد لا داعي للقلق، وإن شاء الله هذا سوف يتضح لكم عندما سأسرد عليكم الدول التي هي أكيد مستهدفة لحظر مواطنوها للهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن بالنسبة للدول التي حظر ترامب استقبال مهاجروها للدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية وإعادة النظر في كل من هم مهاجرون مقيمون بالولايات المتحدة الأمريكية على إقامتهم، أولا نبدأ بأفغانستان، بورما، تشاد، جمهورية الكونغو، جمهورية غينيا الاستوائية، أريتريا، هايتي، إيران، ليبيا، الصومال، السودان، اليمن، بوروندي، كوبا، ولاوس، سيراليون، توغو، وتركمانستان، وفنزويلا. إذن بالنسبة الدول التي ذكرناها لكم هي الدول التي حضر الرئيس ترامب استقبال يعني مواطنوها أو مهاجروها إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وأكيد هناك دول تتكلم باللغة العربية وذكرناها لكم، ونؤكد على ليبيا واليمن والسودان، وأكيد إريتريا والصومال وتشاد. هناك لغة أكيد يتكلمها مواطنها وهي العربية، زائد بأن هناك لغة رسمية تتعلق بهذه البلدان. إذن وضحنا وأكدنا بأن الدول 19 هي محسوبة ومجدولة. ليس هناك من دولة أخرى حضر الرئيس ترامب مواطنها للهجرة أو إعادة النظر لمهاجروها بالولايات المتحدة في إقامتهم. إذن إلى كل من هم طارحون للتساؤل وهم قلقون، ففي حالة وجدتم بأنكم لا تنتسبون لهذه الدول 19، فهنا
لا داعي للقلق ولا داعي للحيرة. أنتم أكيد حاليا مؤمنون، إقامتكم تظل ثابتة، ليس هناك من مشكل. والدول التي ذكرنا ال19 هي التي ممكن أن نؤكد بأن مواطنوها ممكن أن يقلقوا من هذا الشأن. إذن وضحنا وأكدنا لكم كل ما يتعلق بالتساؤل المطروح من طرفكم عن الدول التي حضر الرئيس دونالد ترامب مواطنوها للهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وكذلك هناك إعادة النظر في الإقامة التي تخصهم والتي تعنى بالجرين كارد وكذلك الجنسية الأمريكية. إذن لا داعي للقلق، وإن شاء الله أيها مستجد تصب في ما هو يهم هجرتكم وإقامتكم بالولايات المتحدة الأمريكية سنسلط عليها الضوء في برامج عبر القناة. وأتمنى أن تكونوا في الموعد، وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر لكل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.